توحشتي ولادك؟ ابدا، نسيت انا واش عندي شي ولاد. انا خدمت مع ال psy، ننسى انني شي نهار ولدت، يعني تنتفكرش انني والده، حيت الا نبقى نديرو هاد الجرح الولاد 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 غنمرض في صحتي، تنمشي نصفيها لراسي ولا الله يستر يوقع لي شي مشكل. اللهم قال لي سكينة غادي نديرو واحد العلاج طاقي، اعتبري راسك عمرك. وفعلا راني عزبه، زعما ماشي كذبت، تبهدلتي. وهادشي اللي بهدلنا الطليق، هادشي اللي عطا الله، صافي هادشي اللي عطا الله. لا ما تقوليهاش هكا بلا ما يشدوها عليك، غير يشدوها عليا. ويلي انا خرجت وقلت ليه في ال live انا نتنزل لك على هاد الاولاد جملة وتفصيله، صافي. لان انا الا قريت لكم الحكم ديال باش دخلت في التشهير، تيقول لك بان شي جمعية ديال العنف ضد الاطفال قال بانني علاش انا هزيت عده مرات السكين على ابنائي. الا فعلا هادشي كان فانا لا استحق ان اكون ام، انا ام غير صالحه ومتفقه مع هذا المنسوب الي، الا هادشي vrai. ولكن انا عارفه بان هادشي ماشي vrai. هو كيقول هاد الهضرة، حنا غنمشيو معاه في داكشي اللي تهمني به، صافي. انا هزيت الموس على ولادي عده مرات فانا لا اصلح ان اكون ام، صافي. ما بقيناش بغينا تكون عندنا علاقة مع هاد الولاد، سالينا. وما بقيت باغا لا نولد لا حتى شي حاجة. من الاخر كنحمق انا راسي، نبكي عليكم، نحل live، بغيت ولادي، بغيت ولادي، ما بغيت حتى حاجة، والله ما بغيت حتى شي حاجة، بغيت غير راحة البال نشريها بفلوس، يعني المتعة ينقص لي منها، حيت شافني وقفت على رجلي وكنتخطى وكنسافر وكنعيش، فما بغانيش نعيش. donc حنا غا على الفلوس دابا، باش بقاو بيناتنا غير الفلوس. نزلت ليه الحضانة oui، ما بقيتش اختي، انا ما غنقدش على المسؤولية، ما غنقدش على حتى حاجة، مصاب نهز راسي انا. واحد كيكتب لي يدل من يشاء، صافي دللت اخويا دخلني للحبس، سالينا من هاد الحب، سالينا. نساي نسيت التعاليق يبقاو يفكروني ولادك، قلت لهم صافي. L'immobilier non، l'immobilier انا ça c'est à l'arrêt، ça marche pas. اجي لعندي لانجلترا، انا شد طاكسي ونجي لعندك، صافت فلوس طيارة، فلوس لوطيل، فلوس، قطع لينا داكشي ودير collaboration. اجي اسبانيا، تا اسبانيا خاصني فلوس باش نجي ليها، ما كنمشيوش وكنجيو كلشي بفلوس. ويلي اسبانيا هذاك اللي بغاني نجي شي بلاد يصيفط ليا باش نجي، بحال نهار اللي بغاني نمشي للطاليان راه صيفطوا ليا الطيارة، وعطاونا الطيارة وعطاونا لوطيل وعطاونا كلشي باش نجيو. Ça bug encore، c'est dommage. تجي عندي الموزمبيق، انا ما غنجي نشوف، انا نمشي للعالم باسره، خاصنا غير فلوس، فلوس الطيارة، فلوس لوطيل، فلوس الفيزا. حتى الفيزا راه عندنا، غير اللي بغاني نجي شي بلاصة يصيفط لنا كلشي، لوطيل، الطيارة، كلشي خالص نجيو. الياس طالبك، واش طالب الرغب؟ قول له سكينة ما غتزوجش في فصلات فري فاير. قول له واش ندم، واش ندم. Tu ne peux pas oublier tes gosses. Là, là, je peux. تبر موكري أحلام. Tu ne peux pas oublier tes gosses facilement. Non, je peux avec un suivi, un coach, un suivi mental, je peux. Sans mes gosses depuis 2 ans, زعما qu'est-ce qui va changer؟ دابا أنا تلاقيت ب mes gosses ويقولوا لي maman هزيتي علينا الموس، باهم دخل لهم فكرة في راسهم. Comment je vais نهضر معاهم؟ نقول لهم والله ولدي ما هزيت عليك شي موس ولا ما، نقول لهم صافي ولدي أنا ما مسوى مصلح، اسمح لي يا ولدي هزيت عليك الموس، أنا je suis même sortie de ta vie. C'est ce que je vais dire. ما بقاش عندي الجهد pour me justifier، لا مع ولادي لا مع عائلتي لا مع حتى واحد اللي ما قبلنيش وانا هكا بهاد la personnalité، ما عندي ما ندير به اصلا وفصلا. سكينة حبيبه، جيبي بنتك الصغيرة من عند باها. لا، ما يمكنش حبيبه ديالي. انا دابا تنزلت ليه على كلشي الاولاد، صافي، ما بقات عندي لا بنت لا ولد لا حتى حاجه. انا ام غير صالحه، يا ما يكتب عليا في التقارير ام حمقاء، ام صافي. داكشي اللي قال عليا في المحاكم نعطيوه، نقول له اه، tu as raison، صافي. ولكن ام حمقاء ما كندخلوهاش الحبس. راه دخلني الحبس حبيبه ديالي. انا مبقاش عندي الجهد نهز راسي، انا نهزو مبقاش عندي. سكينة ما معيداش هاد العام؟ لا، ما عمرني ما عيدت انا اصلا باش نعيد هاد العام، وما عملنا نعيد راه j'ai pas de famille، ما عنديش العائلة اللي غتعيد معاها. سكينة ما خصكش ليا كلك الحلوه، الله يحفظك. لا، خاصني الصراحه، خاصني بصراحه، ولكن ما كنعطيش لراسي لاي واحد. شفتي les vidéos ديال ديك فرح؟ شكون فرح؟ ما عمري ما شفت la vidéo ولا شي حاجه. بصراحة هادشي عندك انتي ما كيصدقوش العقل بخطره. ايه صافي، هادشي اللي كاين. المهم انا ام مزيانه، ما نصلح ما نسوى ما نسوى ما نصلح. داكشي علاش طلقني. ام فاسدة غير صالحه. شوف، انا واحد السيدة اللي فيها غير défauts العالم، donc صافي، علاش غنبقى نتقاتل مع واحد السيدة من واحد العائلة نبين ليهم حسن النية ديالي وراني كنت معاهم مزيان؟ صافي، انا ما مزياناش، انا ربي غيعطيني على قد نيتي. سالينا. Ne réponds pas aux commentaires sur tes enfants et ton ex. انت ام اللي تنازلي على ولادك. انا ماشي ام حباسه تنازلت على ولادها، ماشي ام مجرد حباسه تنازلت على ولادها، ما عندهاش فلوس ديال دوك الولاد، صافي. Quand tu souris, j'ai l'impression que mon wifi se connecte plus vite. Aïe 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 aïe. Ah, merci. ما عرفتش هاد فرح اللي كتكتبوا ليا في التعاليق شكون هي. شي وحده كتهاجمني ما غنجاوبهاش. اللي هاجمني شي واحد بشي حاجة قول له اه، فيا داكشي. so كاينه المراة الحديديه، المراة انا غنقول قد راسي الحديدية، شخص بقيتو كتقوسوا عليا، كناكل الحديد، بالعكس راه فيا فقر الدم. ربي يقويك وينصرك. شحال عندك في l'âge؟ عندي 38. بشوية. J'arrive pas à lire tous les commentaires. فرح فرقعت الرمانة عليهم كاملين، بالعكس دافعت عليك. ما عرفتش شكون هي تخيتي، شي واحد اللي غيبغي يطلع على ظهر القصة ديالي. انا ما اكثريت ما بقيت باغا اللي يدافع عليا. انا هاد القصة ديالي بغيت نسدها، بغيت نمشي للمحكمة ولا غير نتلاقاو مع الطليق ديالي نتنازل ليه الحضانه، حيت ما بقاش عندي تانيب الضمير. وتقاتلت على ولادي عامين وانا نبكي ولادي، ما بقاش غنبكي. اللي ما بغاكش كيف ما قال لي الطبيب النفسي، قال لي هما ما بغاوكش، صافي، عطي العز لنفسك، رجع الله. ما بغيتش نمشي وليداتي، bye bye، ciao، سالينا. ويلي غنبقى نبكي انا؟ لا وحقا والواد، خليك لعب دور الاب المثالي، خليك معاهم. باز غير انا استعملتيني، جبتيني، فرخت لك الولاد ولحتيني، صاي متقبلين. ما تعلقوش بشي راجل الاخوان، فهمتوا؟ ما تعلقوش، التعلق من غير الله مذلة. شو درتي في المحكمه؟ عندي جلسه مور العيد، جوج جلسات، ما فياش اللي يمشي. صافي، خصني نلقى معاه شي حل، خصنا نلقاو شي واحد اللي يدخل، اش اللي يهضر معاه، يهضر مع المحامون ديالو. اي بارك، فهمتي؟ الا كان بغاني نتنازل على الاولاد انا موافقة موافقة موافقه، ما يعطينيش حق الزياره. ما نشوفهمش شي حتى نهار في السيمانه، والله لا طلبت. حيت علاش؟ انا ام فاسده، كنطلع مع الشكح، كنطلع مع الياس المالكي في ال live. اش بغاو بيا هاد الولاد؟ صافي. بنتك الصغيرة كتشبه ليك؟ لا، كتشبه لباها. انا ماشي مهم، انا خاصك تنساي. نسيتهم والله، هما كيفكروني انا. ما تبقاوش تفكروني انني كنت متزوجة ولا مطلقه، اعتبروني عزباء. شريتي الحولي؟ ما كنشريهش، ما عنديش كوزينه. مع من لمن غنشريه؟ الحيط؟ شي حاجة بدلها فيك تعاودي تزوجي؟ بغيت نعاود نتزوج، هادشي اللي بغيت انا، كنتمنى نعاود نتزوج. ديري guest ولا جوله؟ بغيت ندير guest وال connexion باقي ما طلعت لياش. التليفون ديالي، هذا التليفون سامسونج، خصني ندير collaboration باش نبدلو. انتي طلابه، انا طلابه. تعايا يلا الاخوان، كنسعاكم تصيفطوا لي الورود ديالها. يلا يلا الاخوان، اجمل وحده في تيك توك. يلا يلا يلا، كنسعاكم، كنطلبكم تصيفطوا الورود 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 الورود. هذا تخينا هذا باش ما نصيفطوش، خاوي مسكين قال لك انا طلابه. يلا نطلبوا الله سبحانه وتعالى. Dites-nous comment est-ce qu'on peut maîtriser les langues. Ben, je sais pas, je n'ai aucune idée. Moi, les langues, je les ai maîtrisées quand j'étais très jeune. حيت il faut les maîtriser très jeune. فاش كيبقاو لاصقين لك في الدماغ، كبرتي شرفتي عاد تعلمي شي لغة، شوية قضية حامضة. ما هو الحلم ديالك؟ الحلم ديالي نعيش بسلام، يكون عندي فلوس كثيرة وصحة وفيرة. هذا هو الحلم ديالي، وراجلي يبغيني ونبغيه، يعمر عليا حياتي. That's it. Bonsoir شكيح، hi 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 على الشكيح عندي في ال live. الحب والعمر جا لعندي. ندمتي يا شكيح باش دخلتي عندي؟ ندمتي والله الا ندم عليا الشكحه ودخل عندي ال live. بغيتي تزوجي في المغرب ولا اوروبا؟ لا، بغيتها في المغرب. Ex ناري فاش غادي تزوجي غادي يحماق. ما l'ex ما دايهاش فيا، la vérité ديها باغي هو l'ex. ما خصوش نكون انا مزيانه ماديا، يعني فلوس الا غادي تمكنني انني نعيش مزيان وناكل في restaurant ونبات في l'hôtel ونمشي ونعيش ديك الحياة اللي انا باغيها في نفس المستوى المعيشي اللي كنت فيه. هذاك الشيء اللي ما باغيش، هو باغيني يطلقني، يشوفني كنتعذب ماديا، يشوفني رجعت للفقر، ما لقاش فين نسكن، ما لقاش المدخول. هذاك الشيء هو اللي كيفرحو. اما الا تزوجت غنتهنى من المشاكل ديالي كاملة. جا معاك الاحمر، جا معايا يتمنى كيتمنى. اها ويلا les amis، بغينا نطلعو غير ال guest. ديري guest ولا جوله؟ بغيت نطلع ال guest، ال connexion de merde ce soir، 4800 personnes، connexion عيانه. انا تندير accepter رانيا ما كطلع لياش. ما بغاش يطلع ليا ال guest، ما بغاش يطلع ليا الجولة، ما طلع حتى حاجة. فينا بالزين؟ لا ما فيناش شوية. عندي 38. انه نرجسي دعاني، قالك علاش كنقول نرجسي؟ والله حتى بغيت نقرا لكم من منطوق الحكم، غنلوحو لكم في اليوتيوب. تبغيو نقراه لكم دابا؟ Tu peux accepter d'être une deuxième femme؟ Je pense je peux accepter حيت مبقاوش الرجال. واش تزوج؟ لا هو ما تزوجش، مصاب كون كان تزوج. شتي كون كان تزوج كون راه عيا بالمسؤولية د 4 الولاد، كون راه لاحهم ليا، كون راه لقينا شي حل اخر. هو ما تزوجش، ما عندوش مرتو، ما عنده حتى شي وحده في ال social media. هادوك اللي كيطلعوها كيبغيو يطلعوا على ظهري والسلام، ما تديوهاش فيهم. نهار تزوجي غتبعدي على ال social media، بس ça dépend داك الراجل شنو غنتفاهم انا وياه. مستفزة والله انا، oui انا شخصية جد مستفزة، هذا هو الشخصية ديالي. الا ما كنتيش فاهماني غتفهميني بالغلط، c'est sûr. ما كنتيش كتعرفيني ولا كتفهمي الطنز ديالي ولا عارفه كيفاش comment moi je parle et je raisonne، ضروري غتفهميني غلط.